السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناتي يوميات طالبة هندسة معمارية. على بالي عندي بزاف ما بنت. الله غالب القرايه هي ماشي قرايه بصح عجزت لليوتيوب صراحه. ما نكذبوش على رواحتينا، عجزت بزاف لليوتيوب. المهم حبيت ندير لكم هذا الفيديو يومين قبل الباك ولا نهار ما عرفتش وقتاش نحطها، المهم اني نصور فيها بالخميس. المهم حبيت ندير لكم هذا الفيديو يومين قبل الباك ولا نهار برك باش نريبوندي لكم على لي كيسيون اللي يتعاودوا بزاف في الانستغرام. المهم اذا راكم جداد في لاشين ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس هكا باش يوصلكم كامل لي فيديو جداد. هاد لاشين ماشي برك الجماعه الباك، نو ما ان شاء الله كي تجيبوا الباك وتطلعوا لونيفرسيتي هاد لاشين حتساعدكم بزاف تاني ان شاء الله نقدر نكمل فيها. وهيا نبداو في الفيديو. لا كيسيون الاولى اللي تعاودت بزاف عباد يسقسيوها سورتو هاد السمانه تاع اسك الباك كيما لي تريمستر. الباك ساهل على لي تريمستر سانسيرمون. انا واش كنت نشوف لي تريمستر حنايا ما قريناش ما درناش بزاف الاخرين لي كومبوزيسيون، مي واش شفت من واش حليت لي سوجي كومباريتهم مع لي سوجي تاع الباك. لي سوجي تاع الباك بزاف ساهلين، ماشي كامل كيما تاع لي تريمستر، ساهلين بزاف على لي تريمستر. ماشي حنقول لكم ساهلين لو بوا وين خلاص تلقوها، نو جون في المستوى ماشي هذاك اللي تعجيزي ولا اللي تخافوه ولا جو سي با انا علاش كانوا يديروا لنا هكا كيقولوا لنا الباك صعيب والباك غول وما نعرفوا شنو هو. نو ولا غير بزاف ساهل وحتحسوا جون غير تحطوا قدامكم السوجي تقولوا بسم الله، تقراو الاذكار تبعكم، تقراو آية الكرسي، تقراو الدعاء هذاك اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. هذه تقراوها ومن بعد تقلبوا السوجي غير ماشي غير يمدوا لكم السوجي تروحوا تشوفوه، لا جون غير يحطوا لكم السوجي خلوه مقلوب على وجهه باسكو ما يمدوه لكمش ديريكت يقلبوه لكم يا اخي. تما غير يمدوا لكم السوجي، قراو الاذكار، اقراو الدعاء هذاك دوك نخليه لكم هنايا مكتوب، قراو آية الكرسي من بعد اقلبوا السوجي. جون غير تقلبوا السوجي وتقراو لي كاستيون تضحكوا على روحكم تقولوا هذا هو الباك اللي كنا خايفينه، هذا هو الباك اللي كانوا يخلعوا فينا به. هو بزاف ساهل. وتاني اللي سقسوني تانيك على كيفاش يخيروا السوجي، يكذب عليكم اللي يقول لكم احسبوا نقاطي ولا ما نعرفوا شنو. جون كل واحد واش دار. انا من جهتي واش درت، حكمت لي سوجي في زوج قريتهم، قريت الاول وقريت الدوزيام، حتى قريتهم لي دو ومن بعد عرفت لي كاستيون على واش راهم يدوروا ابيبري في عقلك. جون هذاك السوجي غير تشوفوه وحدهم اللي تتفكر كيفاش كنت دير كيفاش كنت تحلو كلش. سورتو اذا كنتو حلين بزاف لي باك سي بون، اذا كنتو حلين بزاف لي باك نقول لكم بلي صح بصحتكم الباك. سورتو في المات فيزيك وتانيك جيني سيفيل اذا كنتو حلين لي باك سي بون صوفيتو. فهادوك كي تقلبوا لي سوجي وتقراوهم لي دو حتى يترتبوا لكم الافكار في راسكم ومن بعد تحكموا السوجي الاول. ماشي تكوشيو النقاطي زعما هاد التمرين منا فيه 4 نقاط ومن هيك فيه 5، لا زعما هاد السوجي عندك لا كيسيون الاولى عرفتها دير فيها بلوس، ماشي عرفتها هكاك ابيبري من الفوق ولا لا عرفتها ماشي تروح تحل السوجي، نو جون عرفتها تعرف المنهجيه تاعها كيفاش تحل دير فيها بلوس. لا كيسيون اللي ما عرفتهاش وجامي ما شفتها في حياتك دير فيها موا، ماشي اللي شفتها ديجا نسيت لا ريبونس تاعها اللي جامي ما شفتها في حياتك دير فيها موا. باسكو دائما في لي سوجي تاع الباك امبوسيبل يمدوا لكم سوجي جونغ كومبلي دايرينو، دائما يمدوا لكم كاستيون هكا زايده. الكاستيون ديروا فيها موا ومن بعد شوفوا بين سوجي الاول سوجي الدوزيام شحال عندكم بلوس وشحال عندكم موا. احكموا السوجي اللي لقيتو فيه بزاف لي بلوس حطوه، سوجي الدوزيام قطعوه. بالكو تخلوا السوجي الدوزيام قدامكم باسكو من داك يوسوسكم الشيطان تروحوا تحكموا السوجي الدوزيام تقولوا بالك في هذا السوجي الدوزيام حنجيب خير. هو نو سي بون دي ديسيزيون تاعك وبالك تروحوا تخسروا نص ساعه كومبلي تخموا فيها واش من سوجي تخيروه. يكذبوا عليكم من الاخر يكذبوا عليكم. انا 4 ساعه ماكسيموم كنت نديها باش نخير السوجي اللي يعني حابه نحلو، ماكسيموم 4 ساعه. هذيك النص ساعه كومبلي علاش بزاف نص ساعه باش تخيروا فيها السوجي صح بزاف تقدروا تحلوا فيها تمارين. تما عندكم تخيروا السوجي. قلت لكم سوجي الدوزيام قطعوه دو بريفيرونس قطعوه باسكو اذا خليتوه قدامكم ولا كوشيتوه تولوا ليه. تما دو بريفيرونس قطعوه وحكموا السوجي هذا كونسونطريو فيه. جون كان تخليو السوجي الدوزيام قدامكم رايحه لا كونسونطراسيون تاعكم تولي على زوج، تولي بين السوجي الاول باسكو قريتوه
ولقيتو فيه دي كاسيون تعرفوهم، وسوجي دوزيام قريتو ولقيتو فيه دي كاسيون تعرفوهم، تما تبقى لا كونسونطراسيون تاعكم بين زوج، بين السوجي الاول والسوجي الدوزيام. سما نقطعوا السوجي واحد ونخلو الدوزيام اللي انا حابين نحلوه. وتاني سقساوني قالوا لي اسكو نحبسوا لا ريفيزيون في هاد اليومين اللي بقاو ولا في السمانه تاع الباك. نو، لا ريفيزيون ما تحبش. بقاو شحال عندكم 5 ايام تجوزوا فيهم الباك، واليومين هادو ما تروحوا تحبسوا. نو، بيان سور تكملوا في هاد اليومين وتكملوا السمانه هذيك ومن بعد تريحوا على جي. علاش حتى تريحوا هاد اليومين؟ يقول لك لا لازم تريح نهار وما نعرف شنو. انا كملت حتى الوحده تاع الصباح واقيلا زوج تاع الصباح وانا نحفظ ونورمال، وجبت الباك تاعي والحمد لله. يكذب عليكم اللي يقول لكم نو لازم تحبسوا وما تقراوش لا تكملوا حتى الدقيقه الاخرى، وجون وين كنتو ناقصين عاودوا فيريفي وكلش. كابابل هذيك الساعه الاخرى تدو فيها لي زانفورماسيون كتر من اللي ديتو في شهور كامل. صح، كابابل تلقاو واحد لا ريبونس جون هادوك السوايع الاخرين تلقاو فيهم دي ريبونس لي شغل جامي ما شفتوهم في حياتكم، تلقاوهم في هذيك السوايع الاخرين تاع قبل الباك وكلش. مي صباح كي تكونوا رايحين، نو صباح كي تكونوا رايحين ما تريفيزيوش، ما ديروش الغلطه اللي درتها، باسكو انا فرفشت روحي وخلطتها على روحي، رحت ريفيزيت الدقيقه الاخرى. التما وين تخلطوا لي ريبونس، جون لي ريبونس يكونوا جداد، يكونوا هذاك وين دخلوا لك راسكم بعد يبداو يتخلطوا. فهمتوا كيفاش؟ تما هذيك تاع غير تحطوا سي بون، حطوا دوزانكم، ما تحطوش دوزانكم معاكم. ابار اذا عفسه كنتو ماشي حافظينها كامل، زعما كتعريف صغير، ماشي تروحوا تحكموا درس تحفظوه الدقيقه الاخرى، لا كشغل تعريف صغير ولا هذا ما كان. زعما السبت كامل ما تقراوش. واحد ماهوش مكمل اسلاميه ولا ماهوش مكمل عربيه يروح ما يقراش بالسبت وما يتوخد نهار الحد. لا قراو نهار السبت، ريفيزيو بيان نهار السبت، ومن بعد بالحد جوزو حتى نهار الخميس سي بون، بعد تقعدوا مهنيين ومن بعد ريحوا شحال حبيتو. بقاو 7 ايام احفظوا فيهم، اقراو فيهم، اجبدوا كلش فيهم، باش كل واحد فيكم ان شاء الله يلحق للبيوت تاعو وين راهو حاب، ويدير ليكول بوليتيكنيك، ليكول داركتيكتور، اللي حاب يدير ميديسين جون كل واحد واش راهو حاب. اجبدوا في هاد 7 ايام باش تلحقوا وين راكم حابين ان شاء الله. ريبونس خاصه بتاع جيني سيفيل نقولوا. في الطرقات عندكم كاين اللي يقول لكم مسموح تكتبوا بالغوج، كاين اللي نو، باسكو نورمالمون البروف كيصحح ما حاش يقيس ورقتكم بالستيلو غوج، ما حاش يقيس ورقتكم كامل. جون كل بروف يصحح في ورقه خارجيه ومن بعد ينوتي على هذيك الورقه، ما يتوشولكمش ورقتكم تبقى كيما هي نورمالمون هكايا. المهم ستيلو روج ايفيتيو ما تكتبوش به. انا لونت نورمال ومدوا لي لا نوت تاعي. اكتبوا الطريقه برك في الطرقات، اكتبوا الطريقه، اكتبوا الطريقه تاع الحساب، ما تروحوش ترسموا ديريكت ولا اكتبوا الطريقه دو بريفيرونس، تكتبوا الطريقه. وثاني عندكم في المساحات الوحده تكون بالجراد، وفي دو بريفيرونس دو زوج لي كالكولاتريس. في جيني سيفيل دو كالكولاتريس، ميم في المات جو سي با، مي في جيني سيفيل عنده زوج لي كالكولاتريس، اللي عنده زوج يدي زوج، وحده يديرها للجراد وحده يديرها للدوغري، باش في المساحات تحكموا تاع الجراد وتحسبوا بها، وفي الدوغري تحكموا تاع الدوغري وتحسبوا بها. عندكم الانظمه المثلثيه تحسبوا بالدوغري، المساحات تحسبوا بالجراد. ابار اذا في الانظمه المثلثيه مدوا لكم الجراد مكتوب قدام الزاويه، هذيك تحسبوا بالجراد. مي دائما توجور نورمالمون تحسبوا بالدوغري في الانظمه المثلثيه، وفي المساحات تحسبوا بالجراد. وثاني تاع جيني سيفيل تحبوا ندير لكم فيديو نمد لكم فيهم هكا ابيبري دي كونساي على سوجي تاع جيني سيفيل، قولوا لي في لي كومونتير وان شاء الله نقدر ندير لكم هذه لا فيديو قبل ما ندير لكم باك جيني سيفيل. ان شاء الله نقدر نريبوندي لكم على لي كيسيون هذوما اللي راهم يتعاودوا لي بزاف على جيني سيفيل، سورتو على طرقات. المهم طرقات راني جاوبتكم هنايا، اذا لحقت نديرها لكم، اذا ما لحقتش ندير لكم فيديو دوزيام راني جاوبتكم هنايا الماكسيموم. دونك في لا فان واش حنمد لكم كونساي. الحاجه الاولى ايفيتيو ستريس ماكسيموم، سيل فو بلي ايفيتيو ستريس، بيسك ما حيفيدكم والو، حيحطمكم ستريس برك، حيمرضكم. شوفوا قد ما تيفيتيو ستريس مليح. انا ما كثرت ستريس راني شافيه هذيك الليله تاع الباك طحت مرض، تسمى ايفيتيو ستريس ماكسيموم. بيسك صح ما حيفيدكم في والو، جون نورمال ضحكوا قصروا، ما نحيو من بالكم هذيك تاع الباك واعر. قلت لكم والله العظيم غير الباك سهل، والله العظيم غير الباك سهل، راني نحلف لكم بلي بزاف سهل على لي تريمستر بزاف. جون اذا شفتوا عباد يبكوا ولا خايفين، سوا هما ما ريفيزاوش بيان، سوا جات كيسيون جديده جامي ما شافوها، كيسيون وحده
ولي كيسيون جدد ما يديروش عليهم 4 نقاطي، لي كيسيون جدد يا ربي عليهم نص نقطه ولا نقطه ماكسيموم. كيما في الفيزيك حنا دارونا لي كيسيون جدد ولا سي با اذا انا ما شفتهمش ديجا، بصح اني شافيه في الفيزيك غلط في هذيك لا كيسيون وما كانش عليها بزاف تنقيط. لا كيسيون كانت نورمالمون الاخرى ولا المهم ما كانش عليها بزاف تنقيط ونورمال جبت فيها 18 الفيزيك. ما تخافوش من لي كيسيون جدد. ابداو بلي كيسيون اللي تعرفوهم سيل فو بلي، ابداو بلي كيسيون اللي تعرفوهم وخلوا لي كيسيون هذوك جدد نورمال مع الاخر جاوبوهم بيسك الاخرين اللي تعرفوهم هما اللي عليهم بزاف. وفي استوار جيو تانيك عندكم في استوار جيو انا واش ماركيت بلي اذا داروا الشخصيات ولا الشخصيات المصطلحات تاع الوحده الاولى الوضعيه تكون على الوحده الدوزيام ولا العكس، واش انا ماركيت يدير لكم شويه شخصيات مخلطين مي كي كومباريت لي دو سوجي جونغ الوحده الاولى ولا الوحده الدوزيام يدو منها الشخصيات المصطلحات والوحده اللي بقات يديروها في الوضعيه. قلت لكم ايفيتيو ستريس وتحبسوش ما تحبسوش كامل هاد اليومين اللي بقاو، كملوا تجبدوا من بعد خلاص ما جايه عليكم تحسوا بواحد العيات نحى من ظهركم ومن بعد تولوا تحوسوا نتوما توحشوا الباك وكلش. والسمانه تاع الباك سيل فو بلي ايفيتيو لي نوي بلانش، ايفيتيو لي نوي بلانش صح. مع العشيه زعما نقول لكم قريتو مع العشيه كي تجو استعفاو رقدوا هذيك الساعه ولا ومن بعد نوضوا ريفيزيو 12 ماكسيموم. انا كنت نرقد لوحده زوج ثلاثه ما باش كان صاري لي. المهم سينو انا كنت موالفه لي نوي بلانش على بها كنت نسهر. لي موالفين لي نوي بلانش نورمال، بصح لي ماشي موالفين لي نوي بلانش نو اتونسيون تبقاو سهرانين في ليله الباك اتونسيون باسكو بعد كي توصلوا للورقه ترقدوا. انا صرات لي هذه في الفيلو نورمالمون خلاص نعست مت بنعاس ومن بعد كي رحت للدار مع العشيه راح لي كامل هذاك النعاس جونغ مستريس يجيك هذاك النعاس. تسمى ايفيتيو لي نوي بلانش. قلت لكم ايفيتيو لي نوي بلانش، ايفيتيو لا ريفيزيون صباح. وثاني كي تخرجوا العشيه زعما كي تكملوا سوجي سي بون قطعوه ولا خبوه باسكو ما تعاودوش تجبدوه وتشوفوا لي ريبونس تاعكم باسكو كابابل تكونوا ما خدمتوش في هذاك ليكزامان ما خدمتوش في الباك زعما نقولوا تاع المات ومن بعد كي تشوفوا روحكم ما خدمتوش تديموراليزاو وهما عندكم بقاو لكم بزاف لي ماتيير تخدموا فيهم بقاو لكم بزاف بالك نتوما كنتو عارفين. واذا شفتوا هذاك السوجي تاع المات ما خدمتوش فيه ولا تستريسا ومن بعد ما تقدروش تخدموا في الاخرين تسمى نو غير تكملوا حطوا هذاك السوجي خبوه جو سي با نايا واش ديروا له. المهم بعدوا بزاف بعدوا على لي سوجي اللي حليتوهم خبوهم روحوا ديريكتومون الماتيير اللي موراها كي تكملوا الباك بالخميس عاودوا جبدوهم اقراوهم كامل. المهم ايفيتيو تعاودوا تحلوا لي سوجي مور ما تكملوا نورمالمون. قلت لكم كامل لي كونساي اللي كاينين واذا بقاو بعثوا لي في الانستغرام اني نريبوندي. شوفوا سورتو هاد اليومين نسيت نريبوندي على الماكسيموم منكم هاد اليومين ولا هاد السمانه تاع الباك. شوفوا نسيت نريبوندي على الماكسيموم منكم باسكو مالغري عندي لي زيكزامان بالسبت وعندي بزاف خدمه هاد السمانه مي نسيت نريبوندي عليكم كامل. تسمى اللي عنده كاش كيسيون ولا سورتو جماعه جيني سيفيل اذا راكم حاصلين في كاش كيسيون ولا كاش سوجي ما عرفتوش تحلوه ولا دوك الاسئله الاخرين تاع الانظمه المثلثيه ولا تاع الانحناء البسيط ولا ابعثوا لي سيل فو بلي ابعثوا لي نورمال نحل لكم ما كاش كامل بروبليم. اذا راكم حاصلين في كاش كاستيون ابعثوا لي. اذا حبيتوا كاش كونساي واحد اخرى ما هضرتهاش هنا في لا فيديو ابعثوا لي نورمال نجاوب عليكم كامل. شوفوا سي ماكسيموم نجاوب عليكم. سينو هنا تكون خلاص لا فيديو تاعنا. اذا عندكم كاش كاستيون خليوها لي في الكومونتير ولا بعثوا لي في انستغرام كما قلت لكم. اذا راكم جداد في لاشين ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كامل لي فيديو جداد. وثاني نعاود نقول لكم بلي هاد لاشين ماشي برك للباك، هاد لاشين لجماعه اليونيفرسيتي ولجماعه الباك وبوكو بلوس لجماعه الاركيتكتور. وثاني اللي حابين يديروا الاركيتكتور دوك نخليو لكم الانستغرام تاعي اللي على الاركيتكتور. اني قريب ان شاء الله نحط دو فيديو على الاركيتكتور وفيديو على لي كيسيون جونغ على سبيسياليتي تاع الاركيتكتور. تما اللي عنده دي كيسيون يبوزيهم لي تما. وثاني حبيت نقول لكم حاجه ثاني قبل ما ننسى، ما تخموش دوكا في الشوا اللي راكم حابينه، ماشي ما تخموش فيه راكم دايرين واحد في بالكم مي ما تخلوهش ياكل لكم الوقت تاع لا ريفيزيون تاعكم. تما لي فيزيو نهار اللي يخلص الباك خمو فاش راكم حيديروا، فهمتوني كيفاش. وثاني ما تحطوش في راسكم شوا واحد، حطوا دو شوا طروا شوا. كيما انا كنت حاطه ما نكذبش عليكم كنت حاطه ليكول ناسيونال تاع الانفورماتيك وكنت حاطه ثاني في بالي لاركيتكتور كنت بين وبين. تما
من بعد لا موين تاعكم هي اللي تخير، بصح ما تحطوش في بالكم عفسه وحده ومن بعد زعما كاش واحد يجيب 17 ولا وتخصو 01 02 كيما اللي صارت لهم ليكول بوليتكنيك، تخصهم 01 02 ومن بعد يديموراليزاو ويروحوا يعاودوا الباك وكلش. نو حطوا في بالكم زوج، اذا عندكم شوا واحد كيما اللي حابين ميديسين سي بون ميديسين تعاودوا الباك، مي اللي راهم ناويين زعما عفسه هكايا تاع لي مات وكلش، جو بريفير ديروا في بالكم دو شوا ومن بعد باش ما تبريزاوش. دونك ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. انا نقول لكم بون كوراج بون كوراج، وان شاء الله توصلوا كامل راكم حابين، وان شاء الله كامل تجيبوا الباك افيك مونسيون وتبعتوا لي، وان شاء الله كل واحد فيكم او حاب كاش سبيسياليتي راه حاب كاش برونش حاب يديرها ان شاء الله يلحق لها. نقول لكم تبقوا على خير. دمتم في رعايه الله وحفظه، وفقنا الله واياكم. سلام.